السلام عليكم. اليوم مع بنت زينب جبت لكم fromage rouge بيتي يخرج روعه. واش نسحقوا له هنايا؟ نسحقوا زوج شكاير حليب. دوك نفهمكم بالمرحله. عندنا زوج شكاير حليب، عندنا 4 صفار بيض، عندنا 4 قارص، عندنا مغرف بيكربونات، وعندنا 6 fromage cheesy. انا يجيني بنين cheesy، على بها حبيت نستعملو. واش كيفاش نديرو؟ هي تقدروا ديروا ريتلا حليب، تنقصوا المقادير اللي عطيتهم لكم تنقصوهم، بصح تجيكم كمية صغيرة، parce que علاش؟ رانا رايحين نحولوا الماء تاعو منا. الا خدمتوا بهذا الحليب هذا منزوع الدسم تاعو، هذا ما فيهش الدسم. هذا الا خدمنا به منزوع الدسم تاعو، هذا الا خدمنا به نزيدو زوج مغارف تاع زبده، وإلا خدمنا بحليب كامل الدسم نحو الزبده، تسمى ما نسحقوهاش الزبدة. يبقى كي راح نخدمو بهذا اللي نسحقو الزبده. واش نديرو؟ اول طريقه، الطريقة الاولى، نحطو الحليب تاعنا. انا بالعاني وريتكم هاد الشكاير تاع الحليب باش تعرفوا واش من حليب خدمت به. وانا نفضل هذه الطريقة اللي فيها كلش طبيعي على طريقه تاع l'acide citrique. هذاك l'acide citrique هما يخدموا به برا، بصح حنايا حبينا نخدموا حاجة منزلية بيتية وفيها كلش صحي. يبقى على بها ما حبيتش نخدم ب l'acide citrique. هكذا واش نروح ندير هنايا؟ هنا عندي 4 تاع مغارف انا مكيلتهم هنا قارص. تقدروا ديروا الخل الابيض ولا الخل الاحمر كيما حبيتوا، بصح donc رانا نمشوا في الطبيعي، نروحوا في الطبيعي. هنا عندي 4 مغارف لكل ريتلا حليب، عندي 4 مغارف تاع لكل زوج ريتلات حليب عندي 4، سما كل ريتلا عندي زوج مغارف تاع قارص. حنايا ما نحطوهاش دوكا، نروحو نحطوها على الفرنو يسخن ونولي لكم. هنايا ما نخلوش الحليب تاعنا يغلي، مجرد انه يبدا يسخن ولا يدفى نرمو هذاك القارص تاعي ونخلطوه. نبداو نحركو بهذه الطريقة حتى نشوفوه بدات تتكون لنا هذيك العجينة تاع الفرماج. نقصولو النار باش ما يغلبناش النار، ونبداو نحركو. وشوفوا هذا كي درت القارص، القارص يعطينا نتيجة اسرع من الخل، en plus يعطي لك بنه كي يبرد الفرماج وتكوني حتاكليه، يعطي لك واحد الحموضيه، هذيك الحموضيه اللي نلقاوها في الفرماج. هنا ما نحركش بزاف، علاش؟ باش ما نفتحوش. هكذا شغل نلمد هذاك الفرماج اللي تواسالي، نلمد هكذا هكذا، نقعد نواسيلو هكا بهذه الطريقة. هاوليك بدا يتلمد لي انايا، هاوليك بدا يتلمد لي. هاي ليك كي نشوفو تصفى لنا الحليب كاع يتيك وخرج الماء تاعو، حنا هاو بدا يتصفى بالعقل، تم نحوه ونصفوه. اللي عنده شاش ولا compresse ولا هكايا، واللي ما عندوش يدير في صفايه عادي. شوفوا هنا كيفاش بدات يتلمد لي بالعقل. هاوليك راني نلمد فيه بالعقل de côté، هو الدرجة تاع النار اي قليل، على بها راهو بالعقل يتلمد لي. راني نجبدو هنا انا في ال coin تاع الطنجره تاعي، راني نجبدو ما نخليه يتحرق لي من تحت. هاي ليك بهذه الطريقة، هاهو شوف كيفاش راهو يتكون لنا. هنا للامانة انا هنايا او خرج لي الفرماج، هاوليك خرج لي الفرماج، بصح ما صفاليش الحليب كامل. انا اللي نحوس نفصل الحليب على الماء، يخرج الماء تاعو. راح نزيد له هنا زوج مغارف خل ابيض. هاي ليك، هاي زدت له زوج مغارف خل ابيض باش يتصفى لي الماء كامل. انا القارص خرج لي الفرماج، بصح ما كانش كافي باش يصفي لي الحليب على الماء، يخرج غير الماء تاع الحليب تاعنا. هاي لك. ما نخلوش لهنا حتى يغلي لنا الماء. ها هاي صفالنا وتراح، ها ولا الحليب غير ماه منا وتكون لنا هذوما. لهذه المرحلة نروحو نصفوه، تبعوا معايا. هنا نصفو الحليب تاعنا. هاي لك نسيو نعصروه مليح. هاي لك نخلوه يبرد هنا شوية باش نجو نديروا له المكونات الاخرين. هاي لك يبرد شوية ونولي لكم. هنا واش راح ندير؟ راح نفصل الصفار عن البياض، خاطر انا نسحق غير الصفار. هكذا عندنا كل شكاره حليب عندنا زوج صفار بيضة، للشكاره حليب زوج صفار بيضة. انا عندي زوج شكاير حليب، سما راح ندير 4 صفار بيض. وبالنسبة للفرماج انا خيرت فرماج cheesy، نحبو بزاف. كل شكاره حليب نديرو لها 3 فرماج cheesy. هنا انا درت 6 parce que عندي زوج حبات، عندي زوج شكاير حليب. وبالنسبة كي كنت نروب فيه زدت له مغرف كبيرة معمره تاع خله باش صفيتو مليح. هو تصفى لي، mais حبيت نحي نخرج الماء تاعو complet باش يعطيني كمية شوية مليحة. زدت له للامانة مغرف خل ابيض. هاي ليك، ونقصوا له النار وخلوه يتصفى يتصفى هكايا. وانتم راكم تجبدوا في هذاك الفورماج تاعكم على جيه. هنايا كيما راني ندير واش نزيدو هنا، نسحق بيكربونات تاع طياب عادي. كل شكاره عندنا نصف ملعقة تاع قهوة، سما انا راح ندير هنا ملعقة تاع قهوة، بس كل شكاره نسحقو نصف ملعقة. انا درت هنا ملعقة. بالنسبة للفرماج بما انه حليب تاعنا خالي من الدسم، الا درتو حليب كامل الدسم ديروا مغرف الخالي من الدسم، ما ديروش كاع الزبدة. واذا درتو حليب هذا تاعنا تاع 2500 ديروا زوج مغارف باش نسحق، parce que عباكم بلي الفرماج مدسم، زوج مغارف تاع الزبدة. الملح تتحكموا فيه نتوما كيما حبيتو. هذاك كاين اللي يحب فرماج مالح، كاين اللي الملح تتحكموا فيه نتوما كيما حبيتوش. ما تنساوش الفرماج، انا درت كمية هكذا نخلطهم ونجي. انا ما حش نخلطهم هنا بيدي، انا نروح نخلطهم بال bras mixeur تاعي. علاش؟ باش نمزج الخليط تاعنا كاع مع بعضه، en plus يجينا رطب الفرماج تاعنا كي يوجد. هنايا هاي لك بعد ما ضربته بال bras mixeur تاعي تتجانس كاع الخليط تاعنا مع بعضه، نحطوها على نار قليله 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 الاخرى كامل، ونبداو نطيبوا فيه بهذه الطريقة. ما تخلوهش وحده، بهذه الطريقة تحركوا بهذه الطريقة. ولازم la spatule باش تساعدكم، لازم la spatule باش تساعدكم في الخدمة. وتبداو وتحركوا بهذه الطريقة حتى شغل خدمتو كيما la pâte à choux، حتى تولي وحدها طير من الطنجره تاعكم، تولي ما تلصقش. هايك بهذه الطريقة. وحنا هي يتعب شوية، بصح الاولى انه فرماج تاع fromage rouge دوكا لمن استطاع اليه سبيلا، بزاف غالي. وتاني حاجة صحي هذا، على بالك واش راكي خادمه فيه. وثالث حاجه، يجي في كلش، ديريه في les gratins يذوب، في البيتزا يعطي لك واحد la couleur، يذوب، يجي روعه. ديريه في الحشو. انا وحده دوكا كي يكون قريب رمضان نعتمدو نخدم كمية كبيرة ونخبيها ونعتمدو هو، ما نشري فرماج تاع الحب، ما نشري والو، نعتمدو هذا في كل اطباقي باذن الله بهذه الطريقه، ويعطينا بنه كيما ال fromage rouge. هنا راني مازالني معاه هكذا، نقصت له النار، ولازم تكون الطنجره تاعكم ثقيلة باش ما يغلبكمش النار. وعلاش قلت لكم la spatule؟ على جال باش تفتحوا كاع الحبات هذوك. هاي الخلطة تاعنا كيفاش ولات تنحى هكذا، كي نحوها وتثقل بهذه الطريقه. انا هنا نروح نديرها وين راح نبردوها، soit باطا، soit bol، soit كيما حبيتو، هكا بهذه الطريقه. هاي ليك هنايا كيفاش ولا لي الخليط تاعي، هاي ليك كيفاه ولا. انا نروح نحطه في باطا قدامكم. هاي هاو الفرماج تاعي، انايا درتو في bol باش يعطيني la forme هذيك نصف دائري. هاي ليك، نحاولوا هنا ما تخافوهش، هاي déjà وبدا يتشد معانا. هاي ليك، نحاولوا هنا نضغطوا هكذا هكذا، نحاول نضغط للتحت هكا بهذه الطريقة. انا هنا نحطو يبرد لي واحد زوج سوايع يكون واجد معانا. هاو الفرماج تاعي بعد ما جمد لي حتى الثقوب دارهم لنا هذاك تاع الفرماج، جا بنين بزاف. ها قطع قدامكم شوية كيما يتقطع الفرماج عادي. هاي ليك، شوفوا الثقوب هذوك اللي دارهم لنا تاع الفرماج، هام ليك سكرفج لكم شوية. هنا يخصو شوية برودة، شوفوا هاي ليك. ها الفرماج تاعي. ها الفرماج تاعي ويذوب لكم عادي ويجيكم بنين بزاف. انا هنا نزيد نخليه يزيد يجمد لي مليح. نتمنى انكم تجربوه وتدعمونا ب les abonnés تاعكم.